الماتش هذا avec des regrets. خصهم يخرجوا فرحانين، يديروا المجهودات نتاعهم، يديروا ال maximum نتاعهم. هذا الماتش هذا راه تقريبا العالم كله غادي يتفرج فيهم، العالم كله غادي يتفرج فيهم. ما يحاولوش يديروا اكثر من داك الشيء اللي خصهم يديروا، يلعبوا collectif بيناتهم، يتعاونوا بيناتهم، surtout et beaucoup beaucoup les tâches défensives. هادشي اللي تنطلب منهم انا زعما sincèrement. انا هذا الماتش الدراري ما باغيش نطلب منهم شي حاجة اكثر من القانون ونحلمهم ماشي حاجه. بغيتهم هما يخلقوا الحلم، هما يخلقوا المعجزه. Mais انا تنقول لك le football عنده des préceptes وعنده بزاف ديال الحوايج، بحال اللي كان تيقول حموده، كان تيقول لك الواقع، كاين الواقع وكاين واني عاود كاين حاجة اخرى تيقول الكره منفوخه بالريح وما نعرف. Mais c'est très difficile parce que هادو تيلعبوا ال football 3.0، ما بقاش ال football 2.0. انا تنقول لك كاينين ثلاثة الفراقي ما اربعة الفراقي في العالم اللي تيلعبوا كره اخرى على حسب العالم كامل، حسب العالم كامل. فؤاد، الواقعية ديال امين بن هاشم كانت باينة في la conférence de presse اللي سبقت هذا الماتش هذا. كما قال، objectif نبانو ونديرو une bonne prestation face à مانشستر سيتي et bien sûr ما نكونوش ساهلين. دابا هذا مانشستر سيتي يتعذبوا باش يربحونا، يضربوا تماره باش يربحونا. دابا هنا كيبان الدور ديال التواصل والدور ديال هذاك كناش تحملات او المنهجية الاحترافية ديال اختيار ان المدربين خصهم يكونوا في ندوات صحفية قبل المقابلة واثناء المقابلة ومن بعد منها. اذا هنا تصريحات ديال بن هاشم مطمئنه، تصريحات ديال بن هاشم خلات بنادم يوعى بان راه المقابلة ما غتكونش ديك الوداد السهله، غتكون وداد اللي طبعا المدرب ديالها قاري الخصم بانه فريق عملاق، قاري المهارات ديال اللاعبين وطريقه اللعب ديالهم، ولكن قاري الفرقة ديالو والخطه ديالو باش غادي يدخل. اذا هنا فين كيبان ذاك الكعب العالي ديال المدربين اللي قادرين انهم يمتصوا من القوة ديال الفريق الخصم، ثم يخلقوا عنصر المباغته اللي كيؤدي الى المفاجاه. باش تباغت الخصم خصك تباغتو بالادوات ديال الاشتغال اللي عندك، لان في نهاية المطاف هذا بشر وهذا جسد بشري كيلعب كره القدم في قارة افريقيا. احنا عندنا دور ريادي، فريق الوداد فريق التاريخ، فريق الامجاد، ولكن في الحاضر ديالو راه كيتبنى على واحد الاسس اللي غادا باش يكون الوداد امام واحد الامتحان، هو الجماهير ديالو، هو المكونات ديالو كيمثلوا المملكة المغربية الشريفه. اذا اليوم كنا ما كنتسناو الا تكون طبعا الحظ الوافر ويكون الحظوظ كلها مع الفريق الاحمر باش تكون النتيجة ايجابية ان شاء الله. عز الدين. كريم. خصنا ندخلوا في الماتش. بغيت انا الندوة الصحفية ديال سي بن هاشم، انا ما كرهتش كون دارها بشكل اخر. زعما نقول franchement، انا نفضل، الى لاحظتي، غوارديولا هضر بزاف، هضر علينا، هضر على المغرب en général، الوداد surtout، قال تلعبوا في les profondeurs. انا ما كرهتش نديروا مفاجاة عاد نهضروا، نديروا مفاجاة بعدا، يدير المفاجاة وديك الساعة تكون مفاجاة ويقول لهم انا خططت لهم وكنت داير هادي وداير هادي وداير هادي. انا هكا تنفضل. اما في هذه الندوة هذه لاعبين مع فرقه صعيبه، غادي نحاولوا نديروا ال maximum تاعنا وديك الشيء، فهمتيني؟ انا j'aurais préféré. ولكن la conférence c'est une bataille avant le match، une bataille psychologique avant le match. لا، متفق معك، غير تنقول انا اسمعني، تنهضر لك على راسي، انا ما تنقولش بالله هو غلط، تنقول لك انا بالنسبة لي هو راه دار داك الشيء اللي بغى يدير وكيفاش تيتصور داك الشيء ديال la conférence. انا تنظن تكون يبقى محتفظ ويدير النتيجة ومن بعد يجي يقول لهم راني كنت مخططه، فهمتيني؟ انا تنظن c'est point de vue، c'est ta philosophie، c'est mon point de vue انا، فهمتيني؟ الصورة ما كايناش المخرج. D'accord. هذه دوز غوارديولا ما مازال. 11. نعم سيدي. هذه دوز غوارديولا. غندو غوارديولا شنو قال، bien évidemment، mais avant tout ça ندخل مع فاصل اشهاري ونرجع معكم مستمعين في برنامج et cetera. وجبد رياض محرز اللي كان عنده لعاب في مانشستر سيتي، كيفاش لعب. برافو عليك. كيفاش. كريم. اخويا. هذيك القضية ديال رياض محرز اللي راه ما تيديرش، راه ما تيقولش اي حاجة غير هكا. هذاك السيد ما جبد رياض محرز حيت عرفنا حنا المغرب. انا نقولها لك، tout est étudié، راه ما تيخرجش كلمة الا ما كانتش موزونه. هذيك القضية باش يدير محرز هو من سميتو، علاش ما قالش حكيمي؟ علاش ما قالش زياش؟ علاش ما قالش شي واحد ويبقى في النطاق ديال المغرب؟ علاش؟ وراه شافهم وعرفهم، فهمتيني؟ ماشي ما تيشوفهم. لعب عنده. لا، هذيك شوف. هذيك c'est une pique لجهتنا، ماشي زعما شوف راه مسخوط. عز الدين. عفريت. عز الدين. نعم اخويا. اسمح لي، راني قررت باش نكون ديما متوافق معاك، ولكن شي مرات الا جاتني ديك لاله مولاتي باش ندوي، غير خذ عليا الله يرحم باك. ما كاين مشكل، ما كاين مشكل حبيبي. ما سير. نظنش ان المقصود ديالو هو داك ال pic اللي فكرتي فيه هذاك. ال pic كيكون عندنا حنا بزاف ديالنا، يعني مني قال محرز، محرز دار واحد التاريخ معاهم. وثانيا حنا واش عندنا شي مشكل مع محرز ولا مع الاشقاء في محرز ما عندناش، محرز احسن لاعب في افريقيا. احسن لاعب، دار معاه واحد la période. لا اظن، نقولوا الله اعلم، انا باش زعما ماشي كنرد على الكلام ديالك، راه من حقك انت باش تبقى تخمم هكا، حيت كثروا علينا، هما كثروا علينا هذوك، وبزاف الناس جابوهم من خارجهم. ممكن ان هذا الشيء ولا عندك انت داخل، انا معاك، ولكن لا اعتقد بانه مشى لهذاك المقصود، والعلم عند الله. انا جبت محرز حيت تلعب عنده، فهمتيني؟ اه، حيت وثانيا حيت مغاربي. Progressa عنده. مغاربي، c'est un Maghrébin. Oui. فين كاين المشكل؟ C'est vrai. احنا ما عندناش مشكل مع الاشقاء ديالنا، احنا عندنا مشكل. لا لا، عقيدة العداء مع دوك اللي يديروا الخبز، اما هادو ما عندناش معاهم مشكل هنا. Bon، bien sûr، بيب غوارديولا دوا بثقة في النفس البارح، ودوا على la Coupe du Monde en elle-même، ودوا على l'égalité entre les représentants ديال tous les continents، دوا على بزاف ديال الامور. لا لا لا، ما كاين. C'était un peu philosophique à un certain moment de la part de Guardiola، c'est très normal في les conférences de presse ديالو. دابا حنا le plus important هو حنا كوداد خصنا ندخلوا في الماتش، خصنا ندخلوا في الماتش في الدقيقة الاولى ديالو. Je pense le plus important عز الدين خصو يكون اليوم مع الخمسه، ما بين الخمسة والخمسة وقسمين، انه ما خصناش نخسروا حتى كره. خاص les passes ديالنا يكونوا exactes، les contrôles يكونوا مزيانين، ما خصناش نديروا ال déchets في 10 دقائق الاولى، ما خصناش ندخلوا راسنا le doute امام فرقه كبيرة بحال مانشستر سيتي، لانه لا دخلتي راسك le doute وقلتي المهم اش كندير وهادو مانشستر سيتي قدامي، مشيتي. كريم، شوف، هاد جوج الحاجات اللي قلتي انت هما اصعب حاجة اللي حنا qu'on ne maîtrise pas. حنا الكره نتاعنا ne maîtrise pas. انا هذه عامين وتنقولها، مثلا اثنين، contrôle et la passe. On ne maîtrise pas les fondamentaux de الكره، les fondamentaux de الكره اللي هما بساط. انا البارح نتفرج في الشركي وتيضرب الكره، لا عرفتي شنو، تيجونغلي بها ويضربها شي 30 متر للفوق. لا، هذاك. ومن تيحطها تيلصقها بالصباط نتاعو. اه، متفق معاك. فهمتيني كيفاش؟ آه. حنا هاد les fondamentaux، انت خديتي لهم الكره، هما راه عرفتي، هما راه ملي تاخذ لهم الكره عاود تيبريسيوك sur place. علاش تيبغيو يشدوا فيك sur place ياخذوها لك؟ علاش؟ Tu n'as pas le temps de la réaction pour développer le jeu. وهما تما باش تيمشيو يشدوك باش ياخذوا الكره، ما تيخليوكش دير اللي بغيتي وبلاتي عليك وديك الشيء. Non، c'est pas possible. حنا ناقصين في هذا الشيء، وهذا الشيء اللي خلعني انا، اللي خلعني هي on ne maîtrise pas le contrôle، la passe، ندافعوا، نبوطوا. انا تنقول لهم غير يعصيوهم شي شويه. الكره، الكره، bien sûr خصنا نكونوا agressifs معاهم، نبقاو نتفرجوا فيهم. Voilà، يكونوا agressifs. يكون le contact. معاهم شويه، يكون le contact، فهمتيني؟ هادشي كله هو اللي يمكننا نتفوقوا عليهم شي شويه. الا حسبوا لهم شويه ديال العصا، وهالاند حس بشي جوج تيتحاماو عليه وحسوا un peu d'agressivité. شي coude. هذاك. فهمتيني، شي coude، ال Ballon d'Or، شي حاجه. Faut provoquer. هذاك مول ال Ballon d'Or مازال خيفان ب la blessure اللي كانت عنده. غادي نلعبوا في واحد الوقت اللي مساعدنا حنا شويه، parce que غادي يلعبوا مع 12 هما، و12 عرفتي الصهد اللي غادي يكون تما. Donc انا تنقول عندنا des spécificités اللي غادي يصلحوا لنا شويه، ولكن يا خويا كره القدم هي كره القدم. ملي تكون عندك ال contrôle، la passe، les transversales، تيحطها في الجيب نتاعك ديال الشورت. C'est علامة اخر، ما نعرف. انا تنقول لسي بن هاشم برافو، لا لقى la solution، برافو عليه، زعما ما عندي ما نسالو. وهذه يكون بحال بزاف المدربين اللي شدوا الطريق الغوارديولا، زعما نقول له تسليم والله لا ونفرح له، والله تنفرح له. Bien sûr فؤاد، خصنا ندخلوا في la provocation، ندخلوا نبينوا لمانشستر سيتي بانه on est là، on existe معاكم 11 لاعب في ال terrain، ندخلوا في les contacts، في les duels، شوية ديال التشياط في اطار كره القدم، bien sûr. كلامك صحيح مراد، كلامك صحيح كله، كلام عز الدين هو صحيح. دابا كاين التخوف، كاين الحذر. هذه الحيطة هذه خصها طريقه التدبير ديال المدرب بن هاشم. بن هاشم مسؤول على الاعمدة ديال الفريق اللي غيدخل بها، على المستوى الذهني كيفاش غادي يدخلوا، هو مسؤول. يعني le psychique و le moral، ils sont très importants في هذه المقابلة هذه، لان غادي يلعب عليهم بن هاشم مزيان. ذاك التوليد ديال ديك الطاقة اللي كتقلب عليها، ديال ديك القتالية وداك اللاعب الجماعي وذاك اللاعب بحذر وذاك هذا، كل لاعب من بين 11 لاعب ديال الوداد البيضاوي عارف راسو باللي هو في امتحان ديال العمر. علاش؟ لانه في مقابله كبيرة العالم كله كيتابع فيه. العشاق ديال الوداد ومكونات الوداد كينتظروا منه التاكيد ديال القوة ديالو، وخمسة اللاعبين في les recrutements مرتبطين. كانك عقلتي على ديك الطريقة اللي كانوا كيديروا، يمكن عز الدين عاقل على هذه، ملي كيبغيو يديروا test اللعاب كيجيبوا يلعبوا ثلاثة المقابلات ولا اربعه، عاد كيقرروا واش يديروا ال recrutement معاه ولا لا. ما كيجيش confirmé من فرقته، هذاك صافي راني خديته، هذاك غادي نتعاقد معاه، جي دير الفحص الطبي ودخل. لا، كانوا كيديروا لهم des tests في مقابلات. كيجي باغي يبان، خصو يدير دوك المعالم ديالو، دوك المهارات ديالو، خصو يفجر ديك الطاقة ديالو. اليوم هاد العامل متوفر في اللاعبين اللي عند الوداد. كل لاعب في لاعبي الوداد ولا حارس المرمى ولا كل شيء باغي يبين اشنو عنده. اذا المدرب حتى ولكن هذا سلاح ذو حدين. من اي ناحيه؟ هو مزيان تكون motivé الماتش، ولكن انا خوفي انه la motivation تولي une surexcitation. فهمتك اش باغي تقول. فهمتيني؟ غادي ياكلها. حماس زائد عن اللزوم. هذاك اللاعب اللي غيدير باغي يبان على راسو، حاضيه المدرب، لان المدرب هو اللي غيختار في النهاية ديال المطاف اللائحة النهائية اللي غادا تنخرط مع الوداد في الاعوام القادمه. اذا اللي ما امتثلش له اليوم، ملي غادي يعطي واحد التعليمات وغادي يكون واحد السيد كيدير دوك الزيادات كما كنقولوا باش يبين راسو، هذا اناني، هذا مغرور، هذا فيه افات اللي خايبة في كره القدم. اليوم الا ما كانش الامتثال التوجيهات ديال المدرب والاكتساح والخلق في هذاك الاطار المعقول، يعني مراوغات تكون معقولة منطقيه، انك داخل باش دير دوك المراوغات باش تدفع، ولكن الا درتي المراوغات باش تبان انت، المدرب راه كيعيقبك، كيفهمك في السماء.